واحد وما يهربكم حتى واحد من التجاره. اقسم بالله مازالوا كاينين des sommes اللي تقدر تصور 50 مليون و100 مليون و150 و200 مليون في النهار، بصح هذه ما يصوروهاش الناس الكل. نسقسيك، est-ce que انا نعرف شوف، الجزائر نعرف انا نعرف انا الجزائر انسان اللي فيها نعرف الدراهم. انا انسان صاحبي نديه انا ويا هذا سمير وهي قدام الرجاله. نتمنىكم تتعارفوا وتتولي. لا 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 لا، لا. positif. نديه انا وياه هذا تفضل. هذا نديه انا وياه نهبطوا للعلمة، نعت له شخص صور تيغوان في 15 يوم. ماني خوك. اقسم بالله العلي انت العظيم. صاحبي، انت من اليوم صاحبي. اقسم بالله اني نديها، انني قلت لك انني باين انني ما نقدرش نحرق روحي. اسمع اسمع، تناقش لي معاه، نسكت انا وتناقش معاه. دقيقة برك، دقيقة ناقش. برك، دقيقة برك، سامحني سامحني. دوك لا عاد هو ما هو كان يبيع، ما كانش تاجر، كان بائع. فرق بين التاجر وفرق بين البائع، فاهم؟ 20 سنة خويا. وفرق يا وليش تا عندك 100 سنه، وليش تا عندك 100 سنه، وليش تا عندك 100 سنه. انني من 2006، انا عندي انا وياك كيف كيف، انا عندي 20 سنه. دوك لي عاد انت علاقاتك 90. سامحني، لا عاد إيه، سامحني، فهمني. دوك سامي، دوك نهضروا خويا. لا عاد انت شاري بايع، راك jamais دير الدراهم. عاد تشري وتبيع، راك jamais دير الدراهم. الدراهم ما يجوش بالشريه وبالبيعه. وك باين من الجور تروح تسلع تجي تحط تبيع، تروح تسلع تجي تحط تبيع، تروح تسلع تجي تحط تبيع. هذه يعني على بالي بيك باللي خدمتك هذه هي، راك فاهم؟ خدمت هنا. ياك باين، هاك باين. انا كي نقول لك هذا هو المستوى تاعك تاع التجاره، لحقك له، فهمتني كيف؟ انا والله ننصح خويا، نعت لك بالواقع، ما نعتلكش بالهضره برك. وانا راني باين بوجهي وعندي محتوى وتزاير الكل تدعي لي بالخير. ادخل للصفحه تاعي تشوفني. انا نشوف ادخل التجارة. للصفحه، ادخل للصفحه. اسمع، ولا التجاره دوك ولات الماكله، صح، هي اللي تمشي. ما يا راجل يا راجل يا راجل يا راجل، يا راكم تشيخوا، راكم ماكمش في التجاره، راكم ماكمش في نص التجاره. شوف الطفل صاحبي هذا كيفاه الدراهم يجوا بالعلاقات. لا تعلمت تدير علاقات تدير الدراهم، لا عاد ما عندكش علاقات وما عندكش كتاف رجل، لا عاد 20 سنة وما عندكش les contacts تاع رجاله يسواو ويغلاو واللي يقدر يعاملك بالمليار وبالزوج وما يهدرش معاك، سماك مازلت ما بديتش تخدم. لا عندك 20 سنة وما بنيتش اسمك في السوق، اك ما قدرش، اك مازلت ما تخدمش. ولا عاد عندك 20 سنة وما تقدرش تبيع سلعه تاع 5 ملاير و15 مليار و10 ملاير، اك ماكش تخدم. هذه باه نقولها لك. تبيع فهمت؟ كريدي الناس، تروح آه؟ تبيع كريدي، تشري كاش. كيفاه؟ بيع كريدي. والله ما سمعتك. تشري كاش، بيع كريدي. ما قلتلكش نشري كاش، والله غير تشري كاش وتبيع الكاش. اه كاش منها خويا، خويا. اقسم بالله العلي العظيم غير بدراهمك والله ما يبيعوا لك. بدراهمك ودير la chaîne، والله اروح نديك الحوايج. شفت بدراهمك، بدراهمك تدي دراهمك والله نشري وين نحب. شوف نقول لك حاجه، اقسم بالله تدي شكاره تاع الدراهم وتحاولهم واقسم بالله ما يعطيوك. ماكش بالك ماكش قاعد تعرف، ماكش قاعد واش راك تاجر. انا نحلف لك بربي. خونا ستار، خونا ستار، خلينا من ماكش قادر وما تعرفش. اروح نديك. لا لا. اروح مش عشر كلمه، اروح لا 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 لا، نهضر له. اروح نديك عند ال robiste، ادي دراهمك لا باع لك. اروح نديك عند des marques اخرين لا باعوا لك الدراهم. اروح نديك. والله غنشري لي ال robiste، نشري لي عادي. ياك ماكش تشري، قاعد تشري في ال deuxième في ال troisième. يعني نهضر لك على الفايده. يا تك تشري بالكارطون وتشري بالنص كارطون وتشري بالربع حبات. يعني انا نقول له مش معايره، شغل هذه مش معايره باش نكونوا. مانيش نعاير فيها، مش نعاير فيه. يعني حبيت نقول له كي راهو يقول له باللي الخدمة ما كانش. دوك شوف نقول لك السيد هذا اخويا حاب تقول باللي كهلنه تاع التجاره، شغل داخله في الكهلنه تاع التجاره. شوف نحكي لك، وراك اذا راك في بلاصة فيها يدوروا فيها الدراهم، تقدر شهر شهرين ثلاثة أربعة ما يطول، بصح نهار طير لك l'occasion ودير الدراهم. شوف انا السيد هذا نزيد نشوكيك وقول السيد راه يكذب. نزيد نشوكيك، اقسم اللي دار تيكوان في 15 يوم. زيد نقول لك 1000 فرانك، 1000 فرانك، 1000 فرانك تاعو ما حطهاش، 1000 البيضة تاعو ما استعملهاش وما خرجهاش من جيبه. هاي نزيدك. هذه صفقة. هذا السيد انا فاهمك، هذا السيد سامحني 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 سامر. نحكي لك الحكاية باه نعطيك قد عقلك. هذا السيد دخل واحد importateur متولى، دخل سلعه، دخل ربعه les conteneurs. السيد لاباس به، ماهوش قاعد les conteneurs، ما عنده خدمة اخرى. وكلو قال له: خويا هاك بيع، عندك 20 mille في السلعة في الحبة ومشي. انت برك كي تعود مثال كرتونة برك، مثال عندك فيها 50 حبه، كي يعطيه برك 20,000 الحبة أو مليون. عنده مليون في الكرتون. ال conteneur تهز أكثر من 500 كرتون، وعنده في ال conteneur الواحدة يدي 500 مليون. هذه ما حبيتش نحكي لك قداه. اخونا ستار. إيه، اخونا ستار، سقسيه ما هو problème ك مع التجاره. أه؟ هو سقسيه، قولوا ما هو problème ك يا اخي سمير مع التجاره؟ هذا نقول لك شراي صاريت له، هذا نقول لك شراي صاريت. خليه، سقسيه سقسيه. هذا نقول لك شراي صاريت له. هذا لازم اروح نعالجك خويا، malgré انت وصلتني بصح نعت لك، راح تجي هنا وتقول لهم والله نعت لك نعت. شوف، التجارة تبدلت، التجارة تبدلت. سامحني سامحني سامحني، خليني نحكي. انني انسان في الواقع مش انني انسان ولد خلينا نسمعوه. خليني نهضر معاك، خليني نهضر معاك، خليني نهضر. والله يا سمير انني انسان ولد فاميليا، انني ما نتناقش معاك. خويا اسلام وخويا اللي راهو تحت هذا، الله يبارك ما شاء الله. سامحني سامحني، ما تكونش انسان في قلبك حاجة ولا حاجه. شوف، انا راني نهضر معاك من القلب وراني صادق معاك. دقيقة برك، دقيقة برك، دقيقة برك، دقيقة برك، دقيقه. انا راني انسان راني معروف بوجهي، بالك انت اليوم بالك وين شافوك الجماعه. انني ما نلعبش بسمعتي. انا ادخل la page تاعي يحكيو لك عليا انا شخصيا، هذا العبد الضعيف، وهو حسام ياكد لك الهضره. كاين واحد شخص معانا كان يطلع معنا guest، جا واحد عطاله حانوت بسلعه تاع مليار. عطاها له حسام ولا ما عطاهالوش؟ عطاها له. عطاها له. تكرا الحانوت ولا ما تكراش؟ كلش مفروز. اقسم بالله ندارت ال contrat وتعمر الحانوت وتمدلو في قسنطينه وتمدلو في السكوار وتمدلو له زوج حوانت. ودخل la page تاعي وهبط الفيديوهات لتحت خلاص تلقى les vidéos. سامي centre، دقيقة، اسمح لي نقاطعك، اسمح لي. خونا سمير العزيز، اولا مرحبا بك عند خوتك هذه رقم انا واحد. متبعك خويا، عندي عامين وانا نتبع فيك. ثانيا، قول لنا c'est quoi ton problème؟ واش هو مشكلك؟ علاش قلت التجارة ما بقاتش؟ وبركة ما تكذبوا على الناس. اشرح لنا خويا باش خونا راكم فاهم، ال centre راكم فاهم. وخونا تاع la Chine يحسام يفهموك وحنا نفهموك. دوك شو نفهمك. ال problème؟ دوك نفهمك، دوك نفهمك. العجله، البلاد راهي حابسه، شوف. زيد في صوتك، زيد في صوتك. قلت لك البلاد راهي حابسه. كيف البلاد حابسه؟ اسمها البلاد قارات. اسمح لي، اسمح لي. تفضل. السكن قد عنده متوقف، عدل قد عنده من 2013، خلاص السكنة في 2019، قد عندها البلاد اللي حابسه. كي نقول السكنه، خلينا نقول les métiers كامل معاها. سمير. قلت سمير. خليه خليه خليه، خلينا نسمعوا، خليه خليه، تفضل. فهمتني؟ اهدر. التجارة راهي نقصت اكثر من 70%. العوام تاع الكورونا افضل من العوام هذا. لا راني كذاب؟ قال اخويا، قال كذاب. لا، ماكش كذاب، كمل. وش هو المشكل تاعك انت مع التجاره؟ كمل. خويا، التجارة حبس، ما نكذبش عليك، les bénéfices قلال بزاف. انا عندي سؤال ليك خويا سمير قبل ما يهضروا خاوتنا. سؤال: واش بلادنا ربي يرحمها، تجار هذو اللي حال، اسمح لي دقيقه، تجار هذو اللي حالين الشركات، الحوانت، قاعدين يجوعوا؟ الناس منين قاعدة تخلص في الكرا تاع الحانوت ب 200 مليون في Alger و 300 مليون في العام؟ منين؟ لا، اسلام فهمه في التجاره. يا خويا، يا خويا سمير، يا خويا سمير، لا باغي تخدم لازم تفهم. اسمعني، ومش عيب الانسان كي نتعلموا من عند بعضنا، مش عيب. تجارة تبدلت، لا تفهم كلمة التجارة تبدلت. شوف، أنا عندي كلمة نقولها ودوك نقولها لك تقنع بها ويقنعوا بها الناس الكل، وهذه الكلمة نقولها غير أنا وما قالها حتى واحد. شوف، مادام كاين شعب كاين استهلاك، كاين بيع وشراء. تجارة jamais تموت. كاين الشعب كاين الاستهلاك، كاين الناس ت consommer، كاين بيع وشراء. روح اعرف واش تخدم. دوك طلعوا les jeunes هادو الصغار، تبدلت الخدمة ولا التجارة الالكترونية تبدلت. ال génération القديمة اللي بقات في العقلية القديمة عاد ما قدرتش تنافسهم. Faut que انت لا تدخل معاهم وتعرف تنافسهم وتعرف تخدم معاهم، ولا تلقى الحلول كيف تتعامل معاهم. راك راح تلقى تجارتك. ولا بقيت بالعقليه القديمة تستنى في ال client يجيك والعفس هذيك، والله تبقى تزيد وقعدك تزيد، والله تخرج من التجاره، والله تولي شهار تروح تخدم عند الناس.